الوغ الا كنتي كدير لا بوب فيسبوك ولا ناوي ديرها ولا درتيها دون لو باسي، ضروري انك تكون دزتي من لا سسبونسيون ديال لو كونت بوبليسيتير ديالك، او لا كاريمون من السسبونسيون ديال البيزنس ماناجر ديالك كامل. هادي واحد ليطاب ضروري دوز منها بحال بوحمرون، اللهم دوزها وانت صغير. الوغ شحال من واحد فاش كيتقطع عليه الكونت فيسبوك كيهز التليفون ولا كيصيفط لي ميساج مخلوع مستريسي، بحال وقعات له شي كاتاستروف كبيره. هادي المره الاولى كنقول له فوالا راه سي كيلكو شوز كي اغيف نورمال، راه غدير هادي غدير هادي وغادي يطلقوها لك. دوزيام فوا كتوقع له لا ميم شوز. انا فاش كيتقطع له المره الثالثه كيقول لك اش بغيت ندير بهاد الخدمه كلها، نبعدو حنا كاع من الاي كوميرس، نبعدو من الاشهار، ما عندنا ما نديرو بهادشي كامل. الوغ الحاجه اللي خصك تعرف هو ان فيسبوك من احسن لي بلاتفورم بوبليسيتير في العالم، si ce n'est pas la meilleure. انا pour moi c'est la plateforme la plus simple d'accès علاقاش اي واحد يمكن له يدخل ويدير لا بوبليسيتي في فيسبوك. سهلوها ا تيل بوين كو اودجوردي ادمينستراتور ديال لاباج كيدخل لاباج ديالو كيدير ان بوست كتبان ليه بوستي. وما كنصحكش انك دير بوستي، ولكن غير باش نوريك ا كيل بوين سي ديفونو تري تري سامبل باش تلونسي بوبليسيتي في فيسبوك. مازال كنعقل هذه كيلكو زاني فيسبوك اد سيتي بلو كومبليكي، وكان البيزنس ماناجر ريزيرفي لواحد لي بروفيسيونيل اللي كانوا جينيرالمون لي زاجونس كيشدوا لي كليون كيدوزوا لهم لي بوبليسيتي. اaujourd'hui اي واحد يمكن له يلونسي اون بوبليسيتي سور فيسبوك. اللي وقع هو ان لا بارتي فيسبوك ادز ولات تري بوبولير، ولاو كاع لي زونتربريز وكاع لي ديبيوتون كيتلونساو فيسبوك ادز. دوكو لي شيفر ديالهم غاديين وكيطلعوا، وراه الا مشيتي تفيريفي في الشيفر دافير ديالهم غتشوف الشيفر دافير ديالهم غادي وكيطلع. الوغ فيسبوك سي ان بيزنس، لوبجيكتيف ديالهم انهم يربحوا ان ماكسيموم دارجون، بحال طون اوبجيكتيف توا اوسي، بحال مون اوبجيكتيف، بحال لوبجيكتيف ديالنا كلنا. الوغ دابا نفهموا البيزنس موديل ديال فيسبوك باش نفهموا علاش كيقطعوا لي كونط للناس. الوغ دان كوتي عندهم الكونسوماتور، انت ماماك جداتك اختك الصغيره خوك الكبير، كاع الناس اللي كيخدموا فيسبوك او كوتيديان. الوغ كيمشيو كيبارطاجيو التصاور، كيتبعوا لي زامي ديالهم، كيتبعوا دي باج، الناس اللي كيخدموا فيسبوك هذاك هو لوتيليزاتور ديال فيسبوك. الوغ دان اوتر كوتي كاين لانونسور يمكن لك تكون انت انونسور فاش كتصايب ان سيت ديال الدروب شيبينغ وكتحاول تبيع لدوك الناس اللي هضرنا عليهم في الاول. الوغ هنا فيسبوك غادي خصو يلقى ان اكيليبر، il doit satisfaire هاد الناس اللي كاينين هنايا اللي هو لوتيليزاتور فينال، il doit te satisfaire toi aussi. ولكن الا ما كانش لا بروميير بارتي هو داك لوتيليزاتور، هما دوك الناس اللي كيخدموا فيسبوك او كوتيديان باش يبارطاجيو التصاور باش يتبعوا صحابهم اكسيتيرا، ما غاديش تكون نتايا. دونك فيسبوك خصو يتهلا في ليكسبيريونس اوتيليزاتور ديال دوك الناس الاولين، سي تري تري امبورطون. ليكسبيريونس اوتيليزاتور راه كنهضر لك عليها ديما، راه كنهضر لك عليها في لو سيت ديالك، كنهضر لك عليها في لي برودوي، كنهضر لك فيها بزاف ديال الحوايج. دونك ليكسبيريونس اوتيليزاتور دائما كتكون او سونتر ديال لا استراتيجي ديال اون انتربريز. Elle est au centre de ta stratégie, du moins je l'espère. Elle est au centre de la stratégie de Facebook. Parce que le client de Facebook au final هما دوك الناس اللي كيخدموا فيسبوك او كوتيديان. دونك هنا فهمنا علاش فيسبوك يقطع لي كونت بوبليسيتير. لا برينسيبال ريزون هما باش يحميو راسهم، باش البينيفيس ديالهم يبقى دائما طالع، سكي نورمال. فيسبوك ما دايرولكش انت باش تجي تربح الفلوس حاجه عاديه بحالك انت فاش كتجي تحل البيزنس ديالك، لوبجيكتيف برينسيبال ديالك هو تربح الفلوس. سي تري تري سامبل. الوغ اوروزمون كاينين دي شوز كون بو فيغ بور ايفيتي هاد القضيه هادي. لا بروميير شوز كون بو فيغ واهم حاجه اللي كينساو الناس يديروها هو انهم يدخلوا يقراو لي ريغل دو بوبليسيتي فيسبوك. انا بور مو هادي لا باز اللي كينساوها 99% ديال الناس. لا بلوبار ديال الناس كي لونسيو لي بوبليسيتي وما عمرهم ما قراو لي ريغل دو بوب فيسبوك. لي ريغل دو بوب فيسبوك غادي نعاود نديرهم لك في الكومونتير، هبط الكومونتير سير قراهم، سي تري تري امبورطون. بحال فاش كتشري اباغي فوتو جديد ولا كتشري شي حاجه جديده، خصك تقرا الكتالوج ديالها باش تعرف كيفاش كتخدم. بون الاغلبيه ديال الناس ما كيقراوهاش وانا الاول ولكن ما شريتيش حشيشه لقاش بون هادي ساهل لوتيليزاسيون ديالها، كتحيدها من الميكا وكتحطها فوق الطبله. ولكن فيسبوك ادز سي بلو كومبلكس، ولوبجيكتيف ديالو هو انك فوالا تخدمو باش البيزنس ديالك يخدم مزيان. دونك tu as tout intérêt à aller lire هاد les règles de pub Facebook, c'est très très important. Alors parmi les règles المعروفين que je peux te dire rapidement، ما عندكش الحق دير une pub avant après. Exemple
كتبيع جو سي با شي اباري ديال لي زابدو، ما يمكنلكش توري واحد غليظ في الاول وتوري اون فوتو ديالته ابخي عنده 6 باك، باسكو هادي سي اون بوب مونسونجير، فهمتيني؟ باسكو في الغالب باش تخرج 6 باك خاصك دير سبور، خاصك دير ريجيم، المهم بزاف ديال لي شوز خصهم يتبدلوا، ماشي غير داك لاباري غادي تعطيه له وغادي تعطيه 6 باك. ما عندكش الحق تعطي اون دوغي دو اون بروميس سور اون دوغي. مثلا نرجعوا لنفس ليكزامبل، غتبيع له داك لاباري غادي تقول له au bout de 30 jours غادي يولي عندك 6 باك. ما عندكش الحق تبيع مثلا دي برودوي اللي كينوضوا الشعر، باسكو كوم اون لو سي توس الشعر ما كاينش شي حاجه غادي ديرها هو ينوض لك الشعر. اون فوا كتقرع لا سول سوليوشن باش ينوض لك الشعر هو انك تزرع الشعر. فوالا الناس اللي بغاو يصايبوا الشعر. داكشي بيان سور ديال لا ان ولا ديسكريميناسيون او لا تعقد شي واحد، فهم كيفاش قلت لها تعقد تقول تريتي شي واحد دو غرو، ولا هادشي ما عندكش حق ديرو كامل. تو سكي الكول طابا انتردي بيان سور. شحال من واحد كيبغي يبيع مثلا البريكات دوك لي زيبو ما يمكنلكش تبيعهم باسكو سي ان برودوي اسوسيي للكارو. دونك كوم الكارو سي كيكو شوز اللي كتضر الصحه، ما عندكش الحق ديرو سور فيسبوك. اي توجور دون لو ميم اوبجيكتيف، بروتيجي لوتيليزاتور ديالهم بور بروتيجي لور بروبر انتيري، بروتيجي لوتيليزاتور ديالهم دون لو سونس او الا كانوا كيديروا لا بوب ديال الكارو ils vont être perçus comme une entreprise non citoyenne، une entreprise اللي كتشجع هاد لي براتيك هادو. دونك لوتيليزاتور ديالهم غادي يخرج من لا بلاتفورم. باش نعاودكم واحد لا بوتيت ايستوار وقعت لي هذه كيلكو زاني، تقريبا واحد 4 سنين ولا 3 سنين، كان جا عندي واحد لو كليون من اسطنبول، تري تري غروس بواط، بغا يخدم معنا في لاكومبانيمون سور ان كامباين ديجيتال. كوم فو لو سافي، فان سيغتان لو ساف، عندي اون انتربريز اللي كدير هاد البيزنس هذا. ودايوغ تماك تعلمت فريمون، خدمت بزاف فيسبوك ادز، دوزت دي ميليي دو كامباين باش ديت ان بو ديكسبيريونس في فيسبوك ادز، في جوجل ادز ايتترا. دونك جا عندي داك لو كليون، il m'a proposé واحد partenariat avec un pourcentage et c'était un pourcentage très très intéressant. Alors la pub اللي كان كيدوز c'était une publicité ديال ان برودوي جوستومون كينوض الشعر وان برودوي كيحيد الكرش. بقيت كنضحك معاه كنقول له انت صلع المهم وكرتك تبارك الله، فهمتي؟ كيفاش كتبيع هذا البرودوي؟ المهم بقينا كنضحكوا. Je savais très bien que c'était des pratiques interdites de Facebook, mais alors دائما حيت كتكون كدير البيزنس دائما كتقرب لديك لا زون روج، فهمتي؟ بحال اون فوتور دو كورس ملي كتكون في السيركوي دائما كتقرب لا زون روج ولكن بلا ما تحرق الموتور. ملي كتكون كدير لا كورس ابي راه دائما كتجري ولكن بلا ما تقلبك، فهمتي؟ دائما سي تو فو الي لوان دائما، المهم اون ايساي دو toucher la zone rouge ولكن بلا ما نتحرقوا. Alors شنو درت؟ اوكي j'ai accepté le contrat. Je savais très bien que c'était dangereux, c'était risqué ولكن c'était intéressant. Bon, كاين certaines pratiques غادي نديروهم مثلا sur le site غادي نديرو des plugins او لا des applications اللي ما كيخليوش الكليك دروا. alors الكليك دروا باش نفهم لكم، ملي كتدخل اون باج كدير كليك دروا كيخرج واحد لا فونيتر، بون يمكن تجربها. الوغ كنديروا هاد القضيه هادي باش ما نخليوش فيسبوك يقرا لو تكست، باسكو فيسبوك فاش كيدخل لان سيت، باسكو كيدخل لو سيت ديالك كيدير ليه لاناليز، غادي يدخل غادي يقرا، وكاينه لانتيليجنس ارتيفيسيال كي لو بيرمي دو كومبروندر داك لو تكست اللي كتكتب. دونك انت الا كان في لو سيت ديالك ان برودوي كيقول لك راه كيحيد الكرش، راه مكتوبه في لو سيت، دونك فيسبوك غادي يدخل لو سيت وغادي يقراه. دونك سا سي تري امبورطون. شحال من واحد كيسحبوا ان فيسبوك il se limite juste à la publicité، غير ديك لا بوبليسيتي اللي كيشوف، نو كيشوف لا بوبليسيتي ديالك وكيدخل في وسط لو سيت، باسكو كتعطيه اليو ار ال بيان سور، كيدخل في وسط لو سيت وكيسكاني لو سيت ديالك. دونك الا ميم في لو سيت ديالك كاين دي شوز كوم بيردر دو بوا ولا دي فوتو افون ابري ولا من هذاك الشيء كاع اللي قلت قبل، يفا بلوكي لا بوبليسيتي وما يخليكش دوزها. دونك بيان سور كيما قلت كاينين دي تكنيك باش نوصلوا لا زون روج، درنا لي تكنيك كاملين. لا شوز اللي ما قاليش داك الكليون سي كو ديجا دي اجونس خدموا معاه تبلوكاو لهم لي كونت، خدموا مع ديك لاباج ديالته.
Alors, ce qui s'est passé, il a donné l'accès annonceur sur sa page. Je نقول لك même pas une fraction de seconde غير دازت ليا l'autorisation بلوكاو ليا البيزنس ماناجر كامل. alors البيزنس ماناجر باش نفهم لك راه هو الكبير وتحت منه دي كونت بوبليسيتير دونك تبلوكا الكونت كامل بيان سور تبلوكاو الكونت لي كونت بوبليسيتير كاملين وتبلوكاو ليا كاع لي باج اللي كانوا ليا لذاك البيزنس ماناجر. سيتي كاتاستروفيك جينيرالمون فاش كيتبلوكا لك البيزنس ماناجر سي تري غراف. الوغ اللي كيوقع هنايا سي كو كيتبلوكا لك البيزنس ماناجر لي كونت كاملين اد اكونت كاملين كيتبلوكاو لك لي باج كي سون اسوسي حتى هما كيتفلاغاو جون كيطلع فيهم درابو روج. الا حاولتي مره اخرى تلينكي واحد البيزنس ماناجر مع داك لي باج اسوسي لداك البيزنس ماناجر الخديم تا هو كيتفلاغاو. Bon, كنخدم des termes comme ça parce que c'est des termes اللي كنخدمو tous les jours. Bon, peut-être ça va être des termes bizarres pour vous. Flag هو كيما قلت لك drapeau rouge, linké هي relié. Bon, c'est des termes voilà par habitude كنخدموهم. Donc غير pour t'expliquer à quel point ça peut aller loin. J'espère انت ما توقعلكش هاد القضيه هادي مي فاش كتوقع لك généralement c'est très grave. يمكن لك تهضر معاهم مي سي غار كو يقبلوا باش يعاودوا يردوا لك الكونت ديالك باسكو عارفينك من درتي اون بيتيز وانت تاسوم لي ريسك ديالك. Alors ce que tu peux faire الا وقعت لك هادي même si c'est très rare tu vas utiliser واحد الكونت جديد. D'ailleurs الناس اللي كيعرفوني في فيسبوك سي لا ريزون بور لاكال عندي دو كونت. عندي ان كونت فهم بسميه وحده ولكن واحد الكونت من هادوك الجوج باني افي من فيسبوك ما بقاش عندي الحق ندير لا بوبليسيتي به دونك عندي ان اوتر كونت يمكن ندير به لا بوبليسيتي. alors ce que tu peux faire c'est créer un autre compte mais تماك aussi c'est risqué parce que الا عندك un compte جديد il y a de fortes chances que Facebook كي ديتيكتي هاد القضيه هادي surtout دابا و ان كونت اللي عنده اقل من 6 شهور جينيرالمون كيكون فيه دي ريسك فهمتيني. دونك si tu veux te lancer sur Facebook خدم الكونت فيسبوك نورمال داك القديم ديالك اللي كتهضر مع اللي كتهضر به مع صحابك اللي كتخدم به عادي. شحال من واحد كيصحابو ان الكونت فيسبوك اللي غادي يخدم به الاي كوميرس خصو يكون ديفيرون على داك الكونت اللي كيخدم به دابيتود. سي با لا بين باسكو تو سامبلومون فاش كدوز اون بوبليسيتي الناس ما كيعرفوش شكون هذاك اللي كيدوز لا بوبليسيتي. الوغ جو مو سوي ايغاري ان بو في هاد ليكسبليكاسيون هادي فري ستايل. دونك نرجعوا للسوجي ديالنا. دونك كما قلت لك فوالا سير قرا لي ريغل دو فيسبوك سي تري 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 امبورطون. قراهم وعاود قراهم فريمون مهمين راه هما اللي غادي يخليوك باش ما يجريش عليك فيسبوك. لا دوزيام شوز dès que tu te lances Facebook c'est vérifier le business ديالك. الا عندك une société تدخل فيريفيها في وسط فيسبوك في لي بارامتر ديال فيسبوك سي تري امبورطون باسكو فيسبوك ملي كيشوفك انتربريز فيريفي كيثق فيك وكيخليك دوز لا بوبليسيتي. صح سي devenu très très important. دونك انت مع الاول غير تبدا تلانسي سي فيريفي هادي حيدها عليك. الا عندك الوراق ديال الشركه يمكن لك ديرها الا ما عندكش ça va être un peu compliqué mais je te conseille de le faire au plus vite. Troisième chose وشحال من واحد ما كيعرفهاش هو ان فيسبوك كيعطيك واحد لا نوت لا باج ديالك ملي كتكون عندك اون باج باسكو جينيرالمون tu as une page ملي كدير واحد البيزنس اي كوميرس دروب شيبينغ سكو tu veux ديك لا باج فيسبوك غادي يعطيها واحد لا نوت. هاد لا نوت منين كتجي من لي نوتاسيون ديال لي كليون ديالك. مثلا كنت كنبيع في ان سيت حشيشه كنصيفطها لي كليون ديالي ملي كتوصل لهم لا بلانط غادي يسولهم فيسبوك واش لا بلانط وصلاتك في لي ديلي واش لو ديلي كان بحال كيما قال لك لو فوندور. داكشي باش ما كنصحكش انك تكذب على الكليون ديالك. الا كان لو ديلي 15 جور قول ليه 15 جور الا كان لو ديلي 1 موا قول ليه 1 موا المهم قول ليه الديلي باش ما فوالا باسكو ديجا برومييرمون كاين لو ريسك ديال الا ما وصلاتوش لا مارشانديز يطلب الرامبورسمون. دوزيام شوز هو لو ريسك انه في وسط فيسبوك باسكو فيسبوك غادي يصيفط ليه ان كيستيونير كيما قلت لك غادي يسولو واش وصلت في الوقت واش لا كاليتي مزيانه واش لو سيرفيس ابري فونت مزيان. هادشي كامل فيسبوك غادي يسولو ما كيسولش لي كليون ديالك كاملين مي كيسول واحد لو بورسونتاج منهم. الا كانوا دوك الناس كيجاوبوا دو مانيير فافورابل وكيعطيوك نوتاسيون مزيانه لا باج ديالك كتبقى مزيانه اي ميم السي بي سي ديالك كيكون طايح باسكو ما حد لا نوت ديالك خايبه ما حتى كتقرب الان ما حد السي بي ام ديالك والسي بي سي كيكونوا طالعين. السي بي سي هو لو كو بار كليك
ملي كتلانسي واحد لا بوبليسيتي شحال كيتقام عليك ان كليك وهادي شحال من واحد ما عرفهاش دونك tu as tout intérêt انك تهلا في لي كليون ديالك سي لا باز ديال الماركتينغ ولكن يفو لو رابلي et Facebook va te punir entre guillemets الى ما تهلايتش في الكليون ديالك. بيان سور الا هبطات لا نوت ديالك الان غادي يسد لك هذا الاد اكونت ديالك sans explication. وفي الغالب فيسبوك ما كيصيفطلكش اون اكسبليكاسيون ملي كيسد لك ان كونت. الوغ كاينه واحد الحاجه اخرى شحال من واحد ما عرفهاش هو الناس اللي كيخدموا سترايب كيخدموا في بي ان. الا خليتي الفي بي ان ديالك مكونيكتي فيسبوك كتبان ليه اون اكتيفيتي سوسبيكت. الوغ اليوم مكونيكتي من المغرب في العشيه مكونيكتي من اليو كي كتجي شويه بيزار كيس كي سباس واش الكونت ديالو تبيراتا دونك كيقطعوا لو كونت ديالك عاد خصك تهضر معاهم وتقول لهم راه فوالا راني كنخدم ان في بي ان في الخدمه ديالي وهذا وهذا وهذا. مي انت بوغ ايفيتي هاد القضيه هادي ما تكونيكتاش بالفي بي ان الفيسبوك. الا سافرتي باغ كونطخ كونيكت توا افيك ان في بي ان. اليوم كنتي في المغرب غدا مشيتي لشي بلاد اخر كوريا مثلا غادي تكونيكتا بلادريس اي بي كوريان. سي تري تري امبورطون باش فيسبوك ما كينوضش يقطع لك الكونت ديالك باسكو هو غادي يردولك الا هضرتي معاه ولكن انت tu vas perdre un temps précieux. donc je t'encourage à utiliser le VPN اذا بدلتي البلاد. بون جيسبر تكون فهمتيني بتاتر مشيت ان بو رابيدمون في هاد البلاصه هادي مي فيسبوك كيعجبو دائما يشوف لا ميم ادريس اي بي. الوغ بيان سور الا خدمتي لا كارت ديال شي واحد غادي يقطع لك لو كونت. الا ما خلصتيش لي فاكتور ديالك ديال فيسبوك غادي يقطع لك لو كونت. هادي سي نورمال. دونك كاين بزاف ديال لي بارامتر اللي يمكن لهم يخليو الكونت فيسبوك ديالك يتقطع اولا لا بوبليسيتي ديالك ما تدوش باسكو يفو سافوار اوسي كو تا بوبليسيتي يمكن لها ما تكونش ابروفي باغ فيسبوك. اكزامبل تو لونس واحد لا بوبليسيتي فيسبوك غادي يشدها اون اكزامان كيفيريفيها واش ال ريسبكت هذوك لي ريغل اللي قلنا قبيله. سي ال ريسبكت غادي يخليها سي ال ريسبكت با ما يخليهاش دوز. الوغ باغمي الحوايج اللي ما كيخليوش لا بوبليسيتي دوز هما دوك الناس اللي كيديروا بزاف ديال لو تكست فوق ليماج او لا فوق لا فيديو. خصك تعرف ان فيسبوك ما كيخليكش تفوت 20% ديال لو تكست فوق اون ايماج. الوغ ايماجين عندك واحد ليماج كاري بحال هكا عندك فيها ان كادرياج ديال 100 بوتي كاري باش نديرو ان بورسونتاج ما عندكش الحق تفوت 20 بوتي كاري فيهم لو تكست. علاش هاد القضيه هادي توجور بور بريزيرفي ديك ليكسبيريونس اوتيليزاتور. دونك كوم تو as pu le constater فيسبوك مزيان بزاف سي لا ميور بلاتفورم بوبليسيتير ما يمكنلكش تخلى عليها الا ما درتيش لا بالفيسبوك راه كتخسر بزاف ديال الفلوس. مي en même temps c'est une plateforme اللي فيها دي ريغل دونك انت tu dois respecter دوك لي ريغل وما عندكش لو شوا. si tu veux pas les respecter خرج ما عندهم ما يديروا بك. خصك تعرف ان دوك لي ستوم اللي كندوزو حنايا الناس ديال الاي كوميرس ولا الناس ديال الدروب شيبينغ ولا كاع لي سوسيتي سي تا ريبريزونت تري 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 بو دارجون بور هما راه خدامين معاهم دو تري تري غروند سوسيتي علي اكسبريس ويش امازون خدامين معاهم وكيعطيوهم دي سوم كولوسال باش يدوزو الفلوس. خصك تعرف ان دوك الناس عندهم دي بريفيليج علينا وما يمكن لهم يدوزو دي بوبليسيتي اللي حنا ما يمكنناش ندوزوهم. وراه كتكون لاحظتيها في لي بوبليسيتي ديال ويش ولا في لي بوبليسيتي ديال علي اكسبريس دي بوبليسيتي شويه فايتين لا زون روج هما كيعطيوهم الفلوس دونك هما يمكن لهم يدوزو لي بوبليسيتي. هادشي باش تعرف بين سي اون كيسيون دارجون. فيسبوك بغاو يماكسيميزيو البينيفيس ديالهم et je peux comprendre هاد القضيه هادي اي سي لا في هادشي اللي يمكن لي نقول لك. دونك فوالا الى عجبتك لا فيديو دير شي لايك سبسكرايب. سي تو فو تانسكريغ لي كوتشينغ ديال الاي كوميرس راه عندك لو لين ان با في لا ديسكريبسيون. ا تري بيانتو. ciao